لكسس اي اس 250 سيارة مشكلتها فطفطة في البسطوني السادس، وهذا الخطأ اللي يطلع لنا في الكشف. ignition coil F primary or secondary circuit. جربوا غيروا لها شمعة، بوبينة، خيط البوبينة مفيش فايدة. نبدو الخدمة ومنقيسوا على فيشة البوبينة، بما ان الخيط مغير قبل وواثقين انه سليم حنبدو القياس من المكان هذا لان اسهلنا نقضوا الفيشة هذه. البوبينات في تويوتا ولكسس ديما 4 خيوط. شنو هما الأربعة أسلاك هادو؟ عندك تغذية، وعندك أرضي، وعندك الاي جي تي والاي جي اف. الاي جي تي هو الأمر اللي يجي من البوكس للبوبينة، أما الاي جي اف هي دائرة التأكيد، إشارة تطلع من البوبينة للبوكس وتأكد أن الاشتعال تم والشرارة طلعت. أول شيء بنقيسه على التغذية 12 فولت، السلك أبيض وكحل، اللمبة والعة معانا إذا الكهرباء موجودة. توا منقيسو على الجراوند الأرضي، الخيط الأكحل، اللمبة والعة معانا إذا أمورنا تمام. توا منقيسو على الاي جي اف اللي هو المفروض يكون عندنا من بوكس المحرك طالعات 5 فولت للبوبينة، موجودة معانا 5 فولت. طبعا 5 فولت هذه بعدين البوبينة لما تعطي الإشارة تنزل للزيرو تقريبا، وبهيك يتأكد ان الشرارة تمت. هذه اشارات الاي جي اف زي ما تشوفوا فيها قدامكم. وتوا منقيس على الاي جي تي الاشارة اللي جاية من البوكس الكنترول اللي على اساس البوبينة تفقد. زي ما تشوفوا هنا الاشارة ضعيفة جدا، ماكسيموم 740 ملي فولت. هنا نقارناها بالبسطوني اللي قبله، زي ما تشوفوا شكل الاشارة كيف صحيح، من 4 ل 5 فولت. توا الخطوة الجاية منقيسه من على البوكس نفسه، وهذه النتيجة نفس الشيء. إذا المشكلة في البوكس نفسه. هذا هو التشخيص النهائي. صاحب السيارة غير بوكس للسيارة وانحلت المشكلة، السيارة أمورها تمام.